حتى الوراق لا. جرب هذاك الوي فلاش صافيش. ولا سيت الكود لا يولي المهم صافي في الدراري نحاولوا تسعيو راه مزيادة ما غادي نتسنى واحد شويه على حساب الفيكتيف. وصلتنا وصل خصني بارطاجي خصني نحاول ندير بعدا بارطاجي الله يحفظك. الله يعطيك الدسي اسماعيل. نحاولو دابا نبارطاجيو اللايف عاد نبداو. بس اسمعي نشوف لي واش الصوت مزيان ولا لا. بس اسمعي نشوف واش الصوت واش مزيان ولا لا. صول الحال. peut-être واقي لا كونيكسيون. واخا المهم غادي نحاولو نزيدو واحد شويه غادي نبداو مع كونيكسيون راه ثقيله.
عاود السيد. معرفتش علاش مبغاش يطلع. خصني ندير ليه بارطاج بعدا. خصني ندير ليه دابا بارطاجي. خصني ندخل دابا للباج ديالهم. فوالا نوت بارطاجا. لا معرفتش علاش متبارطاجاش. المهم زيد سيت الفرن هي سليطة. المهم غادي نحاولو نبداو. دابا كنتسنى انا غير على ود شي مشاركات هنا.
Voilà. هذه يا اخويا، اعطيني واحد 2 دقائق نسالي مع خصني بارطاجي سميتو في الكونت ديالي. دابا واش الصوت مزيان بعدا؟ الا قلبت واحد خصني نقلب التليفون. المهم دابا غادي نبارطاجي باش نبداو. ندير مثلا درت هي فوالا. اخويا ما يمكنش لي نقلب التليفون. شي الا قلبتو ما عنديش السيبورا باش يقدر يطيح ليا. دابا بغيت نبارطاجيه في الكونت ديالي وما بغاش يتبارطاجا، ما عرفتش علاش. مصطفى اوكي. واش يمكن تبارطاجي الفيديو؟ بغاو يقفل يبارطاجي تغوريك الصفحة. المهم الاخوان غادي نبداو. كنقص الشاشه. فوالا دابا بارطاجا. اوكي.
فوالا. المهم غادي نبداو. المهم حاول لي زعما انتريسي بارطاجي الفيديو. فوالا. خصني نبارطاجيه مع في سيستم ضروري. المهم اولا بسم الله الرحمن الرحيم غادي نبداو. المهم كما قلت لكم حمزه اخيي ابن زاكورا، خديت الباك في سميتو اس ام بي نيت مونسيون بيان. المهم دوزت دي كونكور في الباك، واخا زعما كان المستوى ديالي زعما ماشي شي مستوى نيت ديال بصح. المهم ما توفقتش في حتى كونكور زعما. المهم بقات ليا لافاك. دابا شنو غندير؟ واش غندير لافاك ولا غندير شي اس تي ولا شي لعبه بحال هكاك؟ صافي اختاريت بانني ندير لافاك. بسم الله عليا مراكش، تخصص في علوم فيزيائيه. ومهم دخلت زعما عادي كأي واحد. المهم شاءت الاقدار اني المهم خصني صافي بحال زعما كبرت، صافي خصني صافي نجمع راسي. صافي داكشي وقع الحمد لله. زعما ما كاينه زعما شي وصفه سحريه ولا شي لعبه بحال هكا، داكشي جا من عند الله الحمد لله. المهم توفقت في العام الاول هو اللي كان شويه في الخدمه. سيتادير انا حطيت في العام الاول المهم 8 الاولين بلا ما نقول زعما الرتبه بالضبط. سيتادير ومهم زعما ماشي انني زعما انا اللي بغيت باش زعما سميتي تعرف واحد شويه، ماشي المهم تعرف بين الدراري وصافي، بين الدراري ديال الدوار، الدراري ديال سميتو الدراري ديال الكليه الى غير ذلك. وحطيت راسي في واحد زعما واحد السيتياسيون اللي هي صعيبه شويه. ستادير خصك تقرا ما حدك. انت مثلا حطيتي راسك في واحد السيتياسيون، انت كنتي مثلا واحد من الاولين والناس زعما بداو تيشجعوك وكيقدروك، تيقول لك لا لا هادي دونك ستادير انت خصك تكمل في داك المنهج فين كنتي. هذا كان واحد الدفعه كبيره باش انني ضروري خصني نكمل في داكشي. ستادير ديك الخدمه اللي بديت خصني ما نتخلاش عليها. فوالا هذا هو زعما واحد النقطه مهمه، هي بانك حطيتي راسك في واحد السيتياسيون صعيبه اللي خصك اللي صافي ملي بديتي خصك ما ترجعش. المهم كما اللايف غادي ينقسم على زعما 3 بارتي. البارتي الاولى غادي نعاود لكم شويه على الاكسبيريونس ديالي في لافاك ياك. ثانيا المهم اللي عنده اي سؤال راه المهم في اي لحظه ممكن تطرح سؤال غادي نجاوبك. وزعما وثاني حاجه هي باغي نحيد واحد النظره، زعما واحد النظره خايبه. الناس كيشوفوا لافاك راه شي حاجه زعما ممكن ما توصلكش، فهمتي؟ مثلا باغ اكزومبل صافي كتفكر ما جبتي والو ما جبتيش والو في الباك، سيتادير راه صعيب انك تجيب في سميتو من بعد الباك. لا ما صعيبش، ولكن خصك الخدمه. داكشي اللي درتي في الباك ما زعما ما كافيش، خصك تزيد تخدم بزاف. حيتاش من بعد زعما الباك تجيب ايكول دانجينيور، ولكن ماشي شي حاجه اللي زعما سهله، وخصوصا اللي دار لافاك حيتاش كياخذوا واحد العدد صغير. مش المهم كل ايكول كتاخذ عدد صغير. مثلا نذكروا المدرسه اللي فيها انا ليمي
سميتو المحمديه، المدرسه المحمديه هذا العام خداو 26 واحد واقيلا، ما غلطتش. فوالا. بالنسبه مثلا لو اتش تي بي الحسنيه خداو 15، سيتادير ماشي. وبالنسبه للينيم خداو جوج سيتادير ماشي شي حاجه اللي سهله، ولكن ماشي زعما مستحيله ياك. المهم اللي عنده اي سؤال راه ممكن يطرحه لكم هاد الخبيره هادي. المهم العام اللي كما قلت لكم توفقت الحمد لله. واحد ماشي المهم انا فيا النفس صراحه، فيا النفس واحد. كنا المهم كنخدموا هكا في فيديو زعما في المكتبه ديال السملاليه مراكش. مشيت عند واحد الدري مصري قلت له اودي باغي نفهم هاد اللعيبه هادي، باغي نفهم هاد اللعيبه اللي كاينه لعيبه. المهم وريتو واحد اللعيبه طق وقال لي واحد الدري لا انت الا فهمتي هادي سيتادير راه غادي تجي تقرينا صافي. وخديت انا سميتو، خديت انا على راسي هاد اللعيبه احتقرني، فهمتي بحال احتقرني ما سوانيش. من ديك الساعه صافي بديت لا خصني نقرا صافي. هادشي ديال اللعب والضحك وهادشي صافي مبقاش خدام. بحال كانت لافاك واحد النقطه اللي زعما فوق بالنسبه ليا، شي حاجه اللي بدلاتني من اي حاجه. صافي الحمد لله. راه السنه الاولى السنه الثانيه ثاني كما قلت لكم خديت التحدي بانني راه خصني نكمل هذاك المنوال فين زعما فين بديت. صافي الحمد لله. حتى هو سميتو العام الثاني حتى هو سيمستر 3 داز مزيان. سيمستر 4 اللي هي من اصعب لي سيمستر كاع زعما اون جينيرال ديما اس 4 كتكون صعيبه، خصوصا انت انا كنت اس ام بي الكتريسيتي. المهم هذوك اللي زعما كيخلعوا بنادم كانوا في سميتو كانوا في ديك السيمستر. وانا وبالنسبه للبريباراسيون ديالي كونكور زعما نديك واحد السؤال داز خويا دابا اللي معاود العام الاول واش ممكن ليه يدخل ليمي فوالا. بالنسبه للاخت اللي قالت في السؤال ديالها واش انه ممكن واحد عاود العام يدوز ليمي، ولا للاسف لا. علاش داير واحد السيستم بانك خصك تجيب الدوب خير الباك سيدي ما خص ولا في الليسونس ابري سنين. فوالا. نزيدو نكملو. المهم انا باش نكونوا صريحين امتى زعما بديت تنخدم شويه في لي كونكور هي هي بين اس 1 و اس 2. بين اس 1 و اس 2 المهم كانت عندي واحد الفكره بانني راه خصني ندير ايكول دانجينيور. سيتادير ما بقات لي ديك الفكره، قلت انا راه نشوف سميتو راه نشوف لي كونكور كيفاش كيتحطوا. واحد الاستاذ من السملاليه ما عرفتش كيفاش غادي هاد اللعبه هادي. ما عرفتش كيفاش غادي نتعامل معاها. فوالا دابا واقيلا مزيان. ميرسي. نكملوا كما قلنا.
بين اس 1 و اس 2 كنت واحد النظره كيفاش كيدوزو زعما لي كونكور اكسيتيرا. المهم بين اس 1 و اس 2 بديت نخدم واحد شويه، شفت غير بحال قلت ضربت الله على شنو هو السوجي جينيرال اللي كيطحط بزاف، شي حاجه اللي كتحط بزاف خصوصا في لي كونكور، باش نكونوا متفقين بانه سوا بروغرام ديال اس ام بي سوا بروغرام ديال اس ام ا راه ماشي بالضبط داكشي اللي كيطحط ياك، ولا يقدر نقولوا بانه راه قريب سي طريق شكرا. المهم قريب الاس ام ا ياك. واش داكشي اللي قريتي دابا سؤال، واش داكشي اللي قريتي في اس ام بي هو اللي كان حطو في كونكور حيت عن اس ام بي؟ فوالا داكشي دابا علاش نهضر، حيتاش اون جينيرال وي عرفت تيوري دو ليمبيتي. المهم كملوا كما قلت لك، راه اون جينيرال السوجي اللي كيتحط في لي كونكور كيكون قريب للاس ام ا ياك، خصوصا المات، حيتاش اس ام بي في المات ما كنقراوش زعما شي مات اللي هي ابليكي اللي غنستعملو بالضبط في داكشي ديال لا ميكانيك كوانتيك اكسيتيرا ديالنا. سؤال اخر خويا انا تيم 1 وبغيت نانتيغري لي ممكن تعاود لينا على البريباراسيون. فوالا دابا راه وي الناس على اسئله. المهم السؤال دابا شحال من سؤال تحت. اسامه نسيف فوالا، اسامه قال لك والى عاود واحد العام قلت لك ليمي والو اش تي بي ما عندكش دي زيكول اللي ممكن دوزهم بحال لينسياس جو بونس لينسياس ها ممكن زعما تعاود عام واقيلا على ما. اما ليمي والو اش تي بي لا، هو سولني على ليمي قلت ليه لا. فوالا شكون اخر خويا انا بروميير اني وبد فوالا دابا فوالا مزيان احسن حاجه ملي قلبتي الصوره. شكرا دزي حمزه. واخا عندنا دو بون كوراج حمزه، مي لا كاليتي ديال الفوتو ناقصه. لا كاليتي ديال الفوتو ديبون ديال لا كونيكسيون، وانا درت معاه جهدي، ولكن صراحه واخا لا كونيكسيون ضعيفه داكشي علاش لا كاليتي ناقصه. فما عرفتش واخا ايوب مشكور بون كنتي ميرسي. خويا ما عرفتش يفيستي الدوق على شحال كيهزو واخا. المهم في الاخر غادي لاكس الاخر هي غادي نعاودو كاع، غادي زعما نقول لكم شنو هي كاع شنو ممكن دير بالدوق ولا ليسونس في لافاك في اي فيليير مع لي كونديسيون. المهم نكمل لكم كيفاش زعما بدات ديالي للكونكور. هي ملي كما قلت لك ملي كملت اس 1 فاليدي راباج فوالا عندي واحد راترباج، المهم دوزتها ورجعت للدار بديت زعما كنشوف شنو كيطحط في لي كونكور علاش كيركزوا الى غير ذلك صافي. المهم هكا بدات الفكره ديالي. صافي شفت زعما سيتياسيون لقيت بان راه المات شي حاجه اللي شويه صعيبه صراحه، صعيبه عليا في الاول، كانت صعيبه عليا. كان سميتو كان الفيزيك تيبان لي راه شويه فيزيك راه تيبان لي ممكن نقشبل شي حاجه، خصوصا في داكشي اللي قرا في اس ان ماشي زعما شي فيزيك نيت اللي كتحط بزاف. المهم كانت لا ميكانيك دو بوين حتى هي ديما كتحط والترموديناميك. المهم بان لي في الترموديناميك وسميتو ممكن نزت راسي دازت. المهم كما قلت لكم شفت داكشي رحموني صافي قلت انا خصني نتحدى راسي، خصني نجيب هاد لي زيكول زعما ايكول دانجينيور، خصني نجيب شي وحده حيتاش فشلت في الباك. سيتادير كنت في الباك باغي ندير زعما شي ايكول دانجينيور انسام اي حاجه. المهم جات بسم الله
كومون تيميني تا نيفو واخا داكشي علاش نهضرو معلوف. المهم واحد النظره جينيرال قبل كاع ما نوصل لي كور كاع اللي كيتحط، خديت واحد النظره وفي واحد الورقه كتب كاع لي سوجي اللي كيتحطوا بزاف، مثلا لا كونفيرجونس ديال لي زانتيغرال فوالا طاق كنقيدها. فوالا مثلا ميكانيك دو سوليد تحت صافي خصني نقيدها باش زعما ما ننساش من بعد بانه راه كتحط، باش ما نضيعش ثاني الوقت نمشي نشوف ثاني لي سوج لي كونكور شنو كيتحط فيهم شنو ما كيتحطش. واخا دابا غادي نقولوا سميتو دوزيام اني زعما اس 3 اس 4 ملي قريت السوليد بان لي راه فوالا راه السوليد كتحط فوالا. المهم شكرا بزاف السمات. المهم كما قلت لكم اس 3 دازت مزيان، اس 4 اس 3 زعما ما راجع ماشي اس 4 طاح عليق. المهم شويه عادي زعما ما قاصحاش بزاف، زايد بانني خصني ندير لانسكريبسيون في واحد لو طون. امتى كدير لانسكريبسيون في واحد قراب لي زيك لافاك. المهم كتحاول تضيع واحد شويه ديال الوقت، انت عارف لافاك في الاخر راه كتزير عندك، كتحاول تضيع واحد شويه ديال الوقت بالنسبه زعما باش تمشي دير لانسكريبسيون، تمشي سميتو خصك تمشي تسحب الباك ايغاليزي هادي. المهم كاين شويه ديال التكرفيس، ولكن زعما صافا ما كتضيعش الوقت بزاف. من بعد المهم انا زعما كنظن يحاول ماشي زعما تاني نقول لك انا خصك تفاليدي ضروري من النورمال، ولكن حاول تفاليدي من النورمال اس 4 خصوصا اس 4 حاول تفاليدي من النورمال الا بغيتي زعما تبريباري واحد شويه لي كونكور. صافي هي هذيك فاليديت اس 4 الحمد لله في النورمال، دازت اس 4 دازت مزيان فاليديت في النورمال صافي. لا خصني نرتاح. المهم مشيت ارتاحيت اخويا غير خليتيني الكوانتيك راه مهم. تحية لك ودوسي طريق. المهم تنفهم والو، المهم ما بقيت تنفهم والو في المات، صافي طلع ليا الدم نيت ديال بصح. المهم قلت انا شنو غندير، خصني نهضر مع الدراري اللي دوزو لي كونكور، خصني نشوف كيفاش بريباريو لهاد المات. راه انا زعما صراحه راه مرضاتني، خصوصا انا كنت كما قلت لكم اس ام بي راه في المات راه ما كنقراوش شي مات ديال بصح. المهم سيدي بديت تنخدم على راسي، زيد المهم بديت تنقلب زعما في كنسول شي دراري اللي عاونوني صراحه. المهم عطاهم الله غادي تلقاوهم في واحد الجروب ديال سميتو لي غروند زيكول باك بليس دو، راه الدراري عطاهم الله، اسماعيل بوتكيوت، اسماعيل بوهالي، هادو هما الدراري بزاف اللي عاونوني. وواحد عادل ما عرفتش كان داير ايفيستي ديال بني ملال، ما بقيتش عاقل على كنيتو. المهم راه عطا الله الدراري اللي عاونوكم. وهاد العام خلاص راه المهم هاد العام بزاف كاين الدراري ديال اي سي ام بي جابوا لي كونكور. هاد العام بزاف كاينين الدراري ديال اي سي ام بي جابوا لي كونكور معايا في ليمي، راه ما شاء الله. حتى في لي سميتو حتى في لي زيكول الاخرين والله، حيتاش كتكون شويه صراحه المات هي المشكل في الكونكور. المهم نكملوا. لي كونكور ديال الفيزيك راه ضروري كتلقى شي حاجه سهله شي حاجه صعيبه. المهم اون جينيرال الفيزيك كتخدم فيها اليز شويه ياك داز ديك. المهم شهر تقريبا ما كنبريباري لي كونكور، حيتاش السمله ليا شويه زعما الا ساليتي داكشي في اسكات كيكون عندك الوقت شويه. المهم كان عندي الوقت صراحه وما ضيعتوش، بريباريت داك المهم واحد 20 يوم في السمله ليا تماك. ابخي طلعت لمراكش باش ندوز اول كونكور اللي هو لي بي تي. المهم ديال لي بي تي اول كونكور. المهم كما قلت لكم خصكم ما تنساوش الانسكريبسيون راه مهم،
وخصك تفيريفي واش الوراق زعما راه اكزاكت، واش داكشي بريس. حاول المهم زعما يكونوا الوراق ديالك ناضيين، باش ما يلقاوش زعما فين يشدوك لا هذاك ما صيفطش الوراق مزيان، هادي فهمتي. سيتادير حاول تصاوب داكشي، تصاوبو مزيان باش ما يلقاوش فين يشدوك. فوالا هادشي اللي نقول لك، ما يلقاوش فين يشدوك. المهم كما صافي، المهم طلعت لقيت مشاكل. المهم خصك تكري الا مشيتي لمراكش واقي، المهم الا مشيتي للرباط الا عندك عائلتك الى غير ذلك، حيتاش لي كونكور قراب، خصك طق كدوز لي بي تي، يومين كدوز لانسياس، يومين كدوز هادي، يومين كدوز وهي غاديه. سيتادير خصك المهم دبر انت الامر ديالك قبل ما تطلع، باش ما زعما ما تمحنش. دبر الامور ديالك قبل ما تطلع. واخا دابا مازال ما جانيش شي سؤال اللي هو نكثر فيه الهضره بزاف. حاولوا الدراري اللي كيقراو دابا في اي زعما فاكولتي، بارطاجيو اللايف زعما في لي جروب ديال لي فاكولتي ديالكم، باش يكونوا زعما اسئله باش نفيدوكم اكثر. حاولوا تبارطاجيو اللايف باش يجيونا اسئله زعما يلا سيمو حدوش. واخا نكملوا. المهم كما قلت لكم، وبالنسبه لي كونكور كيكون شويه ديال الزهر، حيت راه ممكن كاع تكون مبريباري مزيان. ما نساوش ثاني سميتو بالنسبه لصحاب لي فيستي راه عندهم واحد الامكانيه باش تانتيغراو اكثر من صحاب لي فاك، خصوصا لي سيمبي، حيت لي سيمبي كما قلت لكم راه عندكم مشكل في الماط. راه الماط خصك تمشي تقلب على داكشي اللي كيتحط بزاف باش زعما تمشي تحاول تخدمو، حيت راه الا بغيتي تخدم داكشي تخدم زعما كلشي راه ما غادي تخدم حتى حاجه. شي وحدين كيصيفطوا لي مثلا واش نخدم انا زعما شنو، واش نخدم ماشي السيستيم، زعما البروغرام ديال اس ام ا. لا ما تخدمش البروغرام ديال اس ام ا، راه الا خدمتيه كلشي راه غادي محال اصلا كاع باش يكون عندك الدماغ، زعما غادي يجيك صعيب شويه باش تخدمو، وغادي ترون. سيتادير نتا خصك تمشي تشوف اللاصق شي حاجه اللي غتفيدك بالنسبه للكونكور، حيت ديك لا سيتوياسيون فين كاين نتا واحد لا بيريود اللي هي قصيره وخصك زعما تكون فيها افيكاس. انا كيما قلت لكم بروبليم ديال المات بور لي سيم بي شنو درت، وما نهضروش ما نقولوش زعما راه اسم ا راه غادي يجيب كونكور، لا راه اسم ا اللي ما كيخدمش المات والاغلبيه ما كيبغيش يخدموا المات، اللي ما كيخدمش المات راه صعيب عليه يجيب كونكور. باش نكونوا واضحين راه اسم ا خصك تمشي تخدم الفيزيك، واخا تكون ضابط المات خصك تخدم الفيزيك، حيتاش كونكور في الاغلبيه كدوز فيزيك مات. فوالا ونفس المعامل، سيتادير راه خصك تزير راسك حتى في زعما في الفيزيك. و اون جينيرال شنو كيطحط في الفيزيك راه داكشي كلاسيك، تيرموديناميك، الكترونيك دو باز وانالوجيك، ميكانيك دو سوليد دو بوين. هادشي اللي كيطحط اون جينيرال. وبالنسبه لي بي تي العام فايت زادوا لنا شي لعيبات ديال لي زوند في الالكتريسيتي، داكشي ديال اسكاتو لوبتيك افونسي ديال 5 ديال 6. المهم شويه معنكشه بالنسبه لي بي تي العام فايت في الفيزيك. راه المهم دوزنا واحد 10 دقائق كتلقى لاصال كلها تهزات صافي كلشي خرج. سيتادير راه الا كان صعيب عليك الكونكور ملي كدوزو راه غادي ديموتيفا، غادي زعما تعصب. ولكن عرف الا كنتي مراجع راه الا كان صعيب عليك راه في الاغلبيه غيكون على هذوك الاخرين غيكون صعيب عليهم الا ما زعما ما شافوش.
زعما ديجا في الا كان ديجا في راه صافي، راه يقدر يجاوب عليه مزيان. هادشي اللي غنقولو كونسيرنو لي كونكور. اسئله فين هما الاسئله؟ فين هما الاسئله؟ يلا الدراري ديال سميتو ديال لي فاك. المهم نبداو نحاولوا ثاني نهضروا شويه على سميتو، نهضروا على لي زيكول اللي ممكن تدفع عليهم من بعد الدوك. بداو بليمي بداو ليكول ديال المحمديه دانجينيور، اللي هي المدرسه المحمديه للمهندسين، اللي هي كجميع المدارس ديال الهندسه كتفورمي دي زانجينيور في بليزيور سبيسياليتي، زعما في بزاف ديال لي جيني، ولكن زعما لا فورماسيون كتكون شويه بوليفالون، فهمتي، جينيراليست شويه، واخا كتكون سبيسياليتي. باغ اكزومبل مثلا انت كتكون جيني ميكانيك، يقدر تقرا زعما دي موديل ديال الكتريك ايكونومي بحال هكا. هي باراميليتير، سيتادير المهم فيها شويه ديال التدريب عسكري. كاين فيها دو فورماسيون بيداغوجيك عاديه ديال لي زانجينيور كي كاع لي زيكول، زائد فورماسيون ميليتير اللي في الاخر المهم كتاخذ ديبلوم انجينيور ديتا، زائد سميتو، زائد اوفيسير دو ريزيرف غراد سو ليوتنون. ياك المهم بالنسبه لي كونديسيون العام فايت، زاد واحد لا كونديسيون اللي هو جديد، اللي هو خص كاع لي سيمستر ديالك يكونوا فاليدي باغ مونسيون هي اسي بيان، هي 12 الفوق، سيتادير خص تكون عندك في الدو، خصك تجيبو في 2 زاني اكزاكت ابخي الباك، سيتادير خصك تكون عندك باك بلس 2 اكزاكت بعد الباك، خصك تجيب الدوك ديالك بعد الباك في عامين، ولا ليسونس في 3 زاني ابخي الباك، ما عندكش الحق تعاود شي عام. فوالا كونديسيون ديال لا نوت هي خص تكون عندك 12 في تو لي سيمستر، اكثر من 12 في تو لي سيمستر، هادشي اللي زعما كان في لا نوت العام فايت، زائد زعما التوتال يكون كبر من 12 ونص. فوالا كما قلت لكم الكونديسيون اللي مهم هنا هي خص يكون عندك دو ابخي الباك في 2 زاني اكزاكت، ولا ليسونس 3 زاني اكزاكت. سبيسياليتي اللي ممكن يدفعوا ليها اس ام بي، اس ام اي، اس ام ا، وزعما والناس ديال لي فيستي اللي ما كتقبلش الناس ديال لو اس تي، ما عرفتش علاش. المهم هادو هما لي كونديسيون جينيرال. المهم بالنسبه لسميتو، بالنسبه زعما لافي كوتيديان تماك، راه المهم عادي كايكول، ما غاديش نحاولوا نهضروا كاع على لي ديتاي ديال زعما شنو كاين لداخل ديال ليكول اكسيتيرا. المهم كاع لي جيني اللي ممكن انت بغيتيها، لا جيني اللي كنتي بغيتيها راه غالبا غتلقاها في سميتو في ليكول. فوالا جيني الكتريك، جيني ميكانيك، اندستريال، procédé minéral, informatique, modélisation informatique et scientifique. المهم كاع لي جيني تقريبا زعما فين كيتفورمو لي زانجينيور كاينين تماك. ندوزو لو اش تي بي. لو اش تي بي هي المدرسه ديال الحسنيه اللي كاينه في كازا، اللي كاينه في الرباط، المهم الحسنيه كاينه في كازا. اسيدي هي كتدفع عليها بالدوب، خصك تاخدو في 2 زاني حتى هي بحال اليمين. كاين مشكل في هاد لابليكاسيون.
المهم لي سبيسياليتي اللي ممكن يدفعوا ليها هي اس ام بي، اس ام ا، اس ام اي. خص تكون عندك اس 1 اس 2 اس 3 فاليدي باغ دي مونسيون اسي بيان. سادير خص تكون عندك كاع في لي 3 سيمستر خص يكون عندك لي سيمستر مفاليدين ب 12 للفوق. ملي كتسمع مونسيون كتشوف بان راه 12 للفوق. فوالا. العام فايت كان واحد النقص في العدد اللي تهزو في زعما في لاكسي ديال ليكري. ملي دوزنا ليكري هزو 15. المهم كيهزو قيلا كيهزو ما عرفتش شحال كيهزو في ليكري باش يدوزو لوغال. المهم انا العام فايت تهزيت في ليكري ودوزت لوغال. المهم لوغال ما تخلعش كاع زعما تقول لا انا راه عيان في فرونسي ولا بحال هكا. لا تهزيتي في ليكري حيتاش ليكري كيمثل 3 على 4 ياك 3 على 4. وزعما لوغال كيمثل 1 سور 4. هادشي اللي كيقولوا الدراري ديالهم ياك. المهم بالنسبه للغال راه ماشي زعما انني زعما الفرونسي عندي عيانه ما غاديش نجيب لوغال حيتاش داكشي كيتحط تحت دي سوجي. ما مثلا نقول لكم انا السجل اللي جا فيه العام فايت جا فيه السجل ديال لي ديكوفيرت سيونتيفيك ريسون. زعما شنو هما الاختراعات ولا المهم اكتشافات الجداد اللي وقعوا في العالم. المهم انا اس ام بي قلت له جبت لهم موضوع ديال لا ميكانيك كوانتيك، لا فيزيك مودير، لاستروفيزيك، بوزون دي هيغز، بوزون دو هيغز، لي كور نوار. المهم بديت نقول من هنا من هنا من هنا من هنا الى غير ذلك تزاز لغه. المهم اللغه تقريبا تيكون فيه شويه ديال الهضره وصافي. المهم تحاول ما تهضرش بالعربيه وصافي. المهم انت كتكون اصلا بريباري لي سوجي كيتعاودوا. سادير انت خصك تمشي تبريباري ليه قبل. هادشي اللي كاين بالنسبه لو اتش تي بي. كاين المعهد ديال الحسن الثاني للزراعه ليافي. بالنسبه نسيت بالنسبه لو اتش تي بي راه كتخلص فيها باش دوز ليكري. كتخلص من نهار تقبل كتدفع في داكشي في سميتو باغ بوست. كتدفع الا تقبلتي كتلاح واحد لا ليست فيها سميتك وكيقول لك اسيدي خصك تفيرسي لنا واحد المبلغ. هادي قدا وقدا. العام فايت كان 250 درهم كتدفع باش دوز ليكري. سيتادير 250 درهم باش دوز ليكري. يقدر تجيبو تبقى لك 250 درهم ديالك، يقدر ما تجيبو تمشي لك 250 درهم ديالك. ولكن 250 درهم ما تعكزكش. دفع وعطيك 250 درهم بحال الناس وما يكون غير خير ان شاء الله. داكشي ارزاق. ندوز دابا ليافي كما قلت لكم. المعهد الحسن الثاني للزراعه والبطاره. الناس ديال الدوق ولا ديال ليسونس زائد لي تكنيسيان سبيسياليزي اللي عندهم ديبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي في لي فورماسيون اللي قريبه للطوبو وسميتو الجينيو ريغال. فوالا كايز دوق ليسونس وسميتو ولي ديبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي اللي قراب لا فورماسيون ديالهم لي فيليير اللي كاينين اللي هي الطوبو والجينيو ريغال. حتى هي كتدفع واحد 250 درهم كتخلصها قبل ما دوز ليكري. فوالا. المهم اتصلت بواحد الدري اللي ممكن ديروه في سميتو في البحث ديالكم وزعما وطلبوا منه دي زانفورماسيون كتر حيت حتى هو ولد لافاك ومشى ليافي العام فايت. سميتو كمال مكهور. من واحد ملي غندير واحد زعما واحد المنشور ديال التلخيص ديال اللايف راه غادي نطاقي. المهم قال لي بانه راه خصك يكون عندك بعدا واحد مونسيون بيان في 4 سيمستر. فوالا خصك تكون عندك واحد مونسيون بيان 14 الفوق. خصك تكون عندك وحده او موان. فوالا. خصني سولو خصني دي كيستيون. هما الدراري ديال
نهضر بوحدي، خصني دي كيستيون. يلا الدراري اللي عنده شي كيستيون يطرحوا، ولا نكملوا في زعما نكملوا في لي زيكول لي كونديسيون فين كاينين الى غير ذلك. بارطاجي المهم نكملوا حتى الاخر ونشوفوا الا كاينين دي كيسيون. المهم هضرنا على اليافي كتحط في الكونكور ديالها ليكري حيتاش فيها ليكري ولوغال، كتحط في ليكري مات فيزيك اي فيزيك ستاتيستيك، لا مات فيزيك و ستاتيستيك اي بروبابيليتي والفرونسي. فوالا نعاود ليافي كتحط في الكونكور ديال ليكري كتحط فيه مات فيزيك ستاتيستيك بروبابيليتي زائد الفرنسي. فيها دو سبيسياليتي اللي كيديرو صحاب لافاك، طوبو جينيرال. ندوزو الانسام والانسا اللي ممكن تدفع ليهم من الباك، ممكن تا هذاك اللي جايب دو ولا ليسونس زعما بواحد لا مونسيون ممكن يدفع ليها اونكور. شنو هما لي كونديسيون ديالها؟ ما كيحطوش دي كونديسيون بالضبط بريسي زعما، ولكن راه اون جينيرال خص يكون عندك دي مونسيون 12 الفوق باش زعما تانتيغري واحد ليكول. وزعما و الانسان كيفاش كدير زعما لا سيليكسيون، داكشي ديبون داكشي الناس اللي دفعوا مثلا دفعوا الناس بزاف وكانوا دي نوت زعما طالعين، سيتادير راه حتى هي غتطلع السيل. ما كانوش راه المهم اون جينيرال راه 12 الفوق. ولي زينصار المهم عطاهم الله ممكن دفع ديال قنيطره. العام فايت انا دفعت ديال برشيد في واحد السبيسياليتي ديال لايغونوتيك هندسه الطيران. طاحت كاع الباك وحيدتو في لينسا برشيد. المهم دوزت لينسا برشيد. نهضر لكم شويه على لينسا برشيد فيها جوج تخصصات حيتاش هي جديده في المغرب. هاد العام هو الثاني ليها باش زعما باش تكريات. و المهم فيها دو سبيسياليتي دابا، فيها بيج داتا الا ما كذبتش، وسميتو لا جيني ايرونوتيك هندسه الطيران. انا دفعت هندسه الطيران. المهم تقبلت شنو تحط في الكونكور؟ تحط مات تحط فيه بروبابيليتي كالكول زانتيغرال دو غيمان زائد المهم مات شويه ساهل. اس ام بي يقدر يجاوب مات اس ام بي جاوب عليه. خلي عليك صحاب سيونس مات لي ناضين في المات. ندوزو الفيزيك تاهي تحطات زعما شويه، تحطات فيها ميكانيك دو بوين، شنو اخر تيرموديناميك جوستمان، وتبني ديال الكترونيك انالوجيك اللي خصك تقراها بوحدك. اللي داير سميتو اللي داير اس ام بي ديال السنه اللي ما كيقراوش سميتو ما كيقراوش لي زومبليفيكاتور في اس 4 خصك تقراهم من راسك، كيقراوهم في 5. نزيد المهم لي زين صراحه عطاهم الله كما قلت لك. كاينه قنيطره اللي كنعرف انا. المهم راه عطاهم الله طنجه وقيله حتى هي، الحسيمه حتى هي كتهز، برشيد فاس ولا فاس. بالنسبه لي زينسا كاينين الناس ديال لو اس تي راه المهم باش زعما يكبروا الحظوظ ديالهم خصهم يتكونسونطراو على لي زينسا ويبريباريو ليهم لي كونكور ديالهم، حيت راه كاينين دراري ديال لو اس تي اللي جايبين لي زينسا. فوالا منهم بزاف ديال الدراري كنعرفوهم، محمد
ولد الرشيديه، زكريا بوهام ولد زاكورانيت. المهم عطا الله الدراري اللي كيجيبوا اليو اس تي، اللي كيجيبوا الانصاب باليو اس تي، سيتادير تاخد الدي تي وكتدفع ليكول دانجينيور. فوالا. وكاينه الانصام عندنا جوج. الانصام دابا لحد الان عندنا جوج، وحده في مكناس وحده في كازا، تا هما السول ديالهم ما معروفش. المهم الدراري تيقولوا بزاف 14 ونص الفوق، ولكن سا ديبون داكشي الناس اللي دفعوا زعما ليفيكتيف اللي دفع ولي نوت ديالهم كي دايرين. المهم الدراري اكدوا لي بان راه 14 الفوق، والناس ديال لو اس تي تا هما راه كيجيبوا لي زينصام. فوالا. الانصام الانصام هاد العام راه غتزاد وحده، غتزاد ديال لينسيت غابه، غتحول لانصام غابه. راه هاد العام الى زعما العام الجاي طبقات، راه هاد العام كانت انسيت غابه، دابا غتولي انصام غابه. فوالا. نهضروا ثاني على الام بي تي، معهد العالي للمواصلات بريد. فوالا. هنا بالنسبه لهاد ليكول ام بي تي فيها سميتو، فيها واحد البروبريتي زوينه بالنسبه للناس ديال ليسونس مثلا، حيتاش الاغلبيه ديال لي زيكول كتانتيغرا بالدوغ ولا بالليسونس، ولكن هي تانتيغريتي بالليسونس ما كتانتيغراش في التروازيام اني، في الدوزيام اني كتانتيغرا في البروميير اني مثلا، بحال قلتي بحال ضاع لك عام. فوالا هادشي اللي كاين. بالنسبه للام بي تي لا، الام بي تي بغيتي دوز دوغ ولا بغيتي دوز ليسونس، بغيتي دوز بالدوغ خص يكون عندك او موان دو مونسيون، سيتادير الناس اللي كيقولوا الا جبت 11 ولا الا جبت 11 واش زعما ممكن نجيب شي ايكول. مثلا الام بي تي لا عندك في اس ان مثلا 12 و اس 2 مثلا 11 و اس 3 13 و اس 4 مثلا 12 ولا 11، ممكن غدوز في الام بي تي، حيتاش كتعيط بزاف ديال الناس. العام فايت هزات واقيلا 20 على ما اظن في الدوق دوزتها انا، ما تهزيتش في الدوق. المهم كدوز في مات، بالنسبه للدوق كدوز في المات، في الفيزيك وفي الانفورماتيك في بروغراماسيون سي ولا الجافا، وكيدوزو حتى الناس ديال لو اس تي. من بعد عاد افيكتي لي فيليير ديالك. واخا كما قلت لكم لي كونديسيون باش دير لي بي تي، خص يكون عندك دو ديمونسيون، خص يكون عندك دو مونسيون او موان دو مونسيون بعدا باش تدفع ليها، سيتادير خص يكون عندك جوج ديال لي مونسيون 12 زعما شي نوط سيمستر مفاليديها جوج دو سيمستر مفاليدين ب 12 الفوق باش تدفع لي بي تي. فوالا. وبالنسبه ليسونس واحد الحاجه اللي مزيانه، مثلا انا خديت ليسونس ما بغيتش نزيد ثاني نقرا بزاف، مثلا 3 زاني ابري ليسونس عندي الحق نقرا عامين. فوالا نقرا عامين، سيتادير لي بي تي عندك الحق تدفع بالليسونس وكتانتيغرا في الدوزيام اني. بالنسبه لي كونديسيون خص يكون عندك 4 مونسيون في لي سيمستر، 4 ديال لي مونسيون، زعما 4 سيمستر فاليدي بار مونسيون. فوالا. وكدوز سا ديبون السبيسياليتي ديالك، حيتاش بالليسونس كتختار سبيسياليتي قبل ما دوز كونكور. بالنسبه للدوغ لا، في الاغلبيه ديال لي زيكول بالنسبه للدوغ كدوز كونكور على اساس انك باش تجيبو من بعد سا ديبون زعما لوردر باش جبتي زعما الترتيب ديالك في الكونكور هو اللي زعما كيعطيك بانك تختار واحد لافيليير. باغ اكزومبل نعطيو مثال ديال ليمي مثلا تهزينا مثلا ب 25 واحد، مثلا ب 26 واحد، ناز لافاك ولي فيستي فوالا لافاك ولي فيستي. مثلا انا مثلا باغي مثلا واحد لافيليير، بغيت مثلا لافيليير ديال جيني الكتريك اللي داير انا، مثلا بغيت انا لافيليير ديال جيني الكتريك. المهم خصك تكون زعما من سا ديبون الجيني، سا ديبون الناس اللي معاك.
مثلا الا كانوا اس ام اي كلشي غادي يهرب زعما الجيني اللي قريبه ليه. فوالا سيدير باش تختار لا جيني ديالك خص تكون قريبه ليك وانت فين كترتاح، وهي زعما كتختارها من بعد ما دوز الكونكور، ولوغدغ ديالك هو اللي كيحكم عليك اش من جيني غتختار، بحال الناس ديال سي ان سي تقريبا، غير انت ما كتختارش حتى كتبي دير لانسكريبسيون. فوالا اوكي لا جيني اون جينيرال راه الناس ديال اس ام ا داروا ميني غاد، الناس ديال الفيزيك داروا انفورماتيك وغاديين زعما مزيان، ممكن تمشي مزيان، خصك دير شي حاجه فين ممكن ترتاح. هادشي اللي كاين كما قلت لك الكونكور ديال لام بي تي ليسونس بالليسونس كتختار سبيسياليتي ديالك قبل ما دوز الكونكور، سا ديبون ديال السبيسياليتي ديالك هي اللي كتعطيك زعما لي موديل اللي غدوز فيهم. ندوزو دابا نهضروا على الناس ديال لي فيستي، لي سيكل دانجينيور اللي كاينين في لي فيستي. فوالا المهم عطا الله زعما لي سبيسياليتي اللي كاينين في لي فيستي، باغ اكزومبل جيني سيفيل كاينه في مراكش، هادشي اللي كنعرف. جيني الكتروميكانيك كاينه في تطوان. المهم عطا الله لي سبيسياليتي اللي كاينين في لي فيستي. فوالا كيفاش كتهز لي فيستي، الناس ديال لي فيستي راه تيكون عندهم زعما ماشي افضليه، ولكن السو تيكون شويه هابط ياك، هادشي اللي وصلني من الدراري. ولكن انت مثلا جايب مونسيون سيدي غتدفع عليها راه ممكن دوز. كنعرف الدراري اس ام ا العام فات اس ام ا داروا جيني سيفيل مثلا في مراكش. فوالا وكان زعما ماشي ولاد لي فيستي، ولكن ولاد لافاك، صديق اي حاجه غتدفع عليها الا كان عندك دي مونسيون راه غادي تجيبها الا زعما كنتي كومبيتون. فين كدوز سا ديبون كيما قلت لك سميتو السبيسياليتي ديالك. مثلا جيني سيفيل ديال مراش كيدوزو واقيلا في المات فيزيك واقيلا، ما بقيتش عاقل، قال لي واحد الدري فين تيدوز، ولكن ما بقيتش عاقل بالضبط. المهم بالنسبه لي زي فيستي انا كنظن بانه زعما داكشي اللي كتحط راه قريب الناس ديال لافاك. داكشي مثلا الكونكور باش تجيبو راه تيكون قريب شويه الناس ديال لافاك، اللي مثلا هو مقتنع بانه بياخذ الدبلوم ديال لي فيستي، يدفع لي فيستي راه ممكن غيجيبو. واخا نهضروا على الانسيه ديال الفينانس. الانسيه كتطلب لي كونديسيون ديالها، المهم كتدفع عليها بالدوك. لي كونديسيون ديالها خص تكون عندك دو مونسيون في لي 4 سيمستر، سيدي خص تكون عندك اكثر من 12 في 2 سيمستر. فين كيدوزو في الالجبر، لاناليز والفرونسي، ما كدوزش في فيزيك. الانسيه ما كدوزش في فيزيك، كدوز في الالجبر والاناليز والفرونسي. علاش كتركز كما قال لي واحد الدري اللي دوزها، حيت انا ما دوزتش الانسيه، كتركز على برودوي سكالير ولي فورم كوادراتيك بالنسبه للمات، بالنسبه للمات. فوالا واخا بقى لنا لو سي سي ليكول سونطرال كازا، اللي هي ايكول جينيراليست ديال لي زانجينيور، كتفورمي دي زانجينيور جينيراليست زعما بوليفالون، تيخدموا بزاف ديال لي دومين. هي غير باش تعرف هي ماشي بوبليك، هي سيمي بوبليك. زعما انت كتدفع واحد الضمون بان راه ما عندكش زعما الفلوس قدره باش انك باش انك زعما تخلص 3 زاني، حيتاش انجينيور راه يعني باك بلس 5، سيتادير انت مثلا
ما عندكش زعما ما عندكش لي موين زعما باش تدفع ديك داك المبلغ باش كيقراو في 5 سنين، كتدفع واحد الورقه كتقول لهم ودي راه ما عنديش كذا كذا. في الاغلبيه كتجيه بورس زعما عام ونص كيتحيد لك، كيبقى لك غير عام ونص خصك تخلصو. فوالا عام ونص خصك تخلصو فلوسك. المهم بزاف ديال الدراري كيديروا كريدي اتيديون. الحاجه الوحيده اللي خصكم تعرفوا هي بان راه الكونكور ديالها ليكري كيكون كومي مع الناس ديال ليمي. كدوز الكونكور ديال لو سي سي هو الكونكور ديال ليمي في نفس النهار. عاد تي زعما تيعيطوا عليك باش دوز لغه. فوالا المهم السول كتكون طالعه شويه، تيكون طالبين في الدوك 14 ونص الفوق 14. المهم انا العام فايت تهزيت في لوغال باش نمشي ندوز لوغال وما دوزتش لوغال على ود هادشي ديال سومي بوبليك، لا خصك تخلص فلوس الى غير ذلك. المهم الا كانت عندك زعما قدره بانك تمشي دوزها سير دوزها. كاينه واحد ليكول اخرى اللي في كازا اللي هي ليزيت، اللي هي مدرسه العليا لصناعه النسيج والالبسه. فوالا هي هاد لي زيكول كاع اللي ذكرت في الغالب كياخدو سبيسياليت زعما كيقبلوا لي سبيسياليتي اس ام بي اس ام سي و لي زيفي استخدام ميب و ميبسي. الا بالنسبه لي زينسا يقدر يكون فيه ليه خاص بصحاب الشيمي ولا صحاب بيولوجي، يقدر يكون تاني الاخر لي فيستي كاينين دي فيليير. انا متاكد كاينين دي فيليير ديال السيكل دانجينيور ديال الشيمي. باغ اكزومبل كاين واحد في لي فيستي ديال مراكش ديال شي حاجه ديال ماتيريو، المهم سيكل دانجينيور ديال شي حاجه مهم شيمي ديال لي ماتيريو. فوالا كما قلت لكم المدرسه العليا لصناعه النسيج والالبسه اللي هو الكونكور ديالها راه تلونسا نهار 4 في 5 باش زعما يدفعوا الناس. شنو كطلب في لي كونديسيون؟ كطلب دوغ يكون في لي فيليير اس ام بي سي صافي كاينه الشيمي والمات زعما اس ام ا، ولا الناس ديال لي سونس بروفيسيونيل اللي كياخدوا دوب بلاصه دوغ دوب في سبيسياليتي ديال جيني ميكانيك جيني الكتريك ولا جيني شيميك. فوالا ولا الناس ديال دي تي ديال لو اس تي في لي ديبلوم ديال جيني الكتريك جيني ميكانيك و جيني بروسيدي اي مانتونونس اندستريال. فوالا والناس ايضا ديال البي تي اس كتهزهم ليديت في سبيسياليتي جيني الكتريك جيني ميكانيك. هي واحد القضيه مهم باش دوز حتى هي كونكور كتحط واحد 500 درهم. هادشي اللي دايرين في السيت 500 درهم كتحطها قبل ما دوز كونكور. كنظن بقات لينا لانسياس ديال الانفورماتيك. هي في لي كونديسيون ديالها باش تعرفوا النوت ديال لي كونديسيون ديالها كيكون فيها بانه خصك تكون اس ام ا ولا اس ام اي ولا اف اس تي ميب ولا ميبسي. العام فايت هزوا الناس ديال لي سي ام بي، وراه واحد الدري واقيلا كيتفرج في اللايف عبد الاله الزهري راه تهز اس ام بي وتهز في لينسيا باش يدوز كونكور ديال لينسياس وهو سميتو فيزيك. هما في لانوت ديالهم في السيت كيقولوا بان راه او دي اس ام بي راه ما زعما ما كاينينش اس ام بي في لي كونديسيون. الدوك ديالك خص يكون اس ام ا ولا اس ام اي ولا اف اس تي ميب ولا ميبسي. واحد القضيه اخرى العام فايت في ليمي كانوا قالوا بان راه غادي تهز غير الناس ديال اس ام ا اس ام اي ولا اف اس تي. اس ام بي حيدتهم. المهم بزاف ديال الدراري ديكلاراو المهم في الجيمايل لا علاش غيحيدوا هادي المهم في سكولاريتي المهم في الاخر ولاو زادوا سبيسياليتي ديال اس ام بي. والاغلبيه ديال الدراري اللي تانتيغراو المهم راه بلا ما زعما نقولوا اس ام ا لا، ولكن بزاف ديال الناس راه تهزوا سبيسياليتي اس ام بي. كنظن بانه
هادو هما لي زيكول دانجينيور اللي ممكن تدفع ليهم. فوالا كاينين لينسيت محمديه ولينسيت غابه. هاد ليكول زعما كيركزوا عليها بزاف الناس ديال لو اس تي، الناس ديال لو اس تي كيدفعوا ليها بزاف. سيتادير انت كوظفك مثلا خصك تمشي تشوف لي كونكور شنو كتحط فيهم، حيتاش الناس ديال لو اس تي شويه تكنيك، شويه كيكونوا تكنيك، يقدر يكونوا هما قاريين شي لعيبات انت ما قاريهمش. المهم تاني نسيت راه ايكول دانجينيور اللي كيدفعوا ليها الناس ديال الدوغ ولا ليسونس. بالنسبه لي مونسيون راه نفس لي مونسيون، راه خص يكون عندك لي سيمستر غير افيك دي مونسيون. كنظن ان لي كونديسيون العام فايت ما قلبش عليهم بزاف، حيتاش زعما ما كاينه زعما. المهم انا فايت زعما 12 الفوق. المهم حاول عندك اكثر من 12 في لي سيمستر، حاول تدفع، سير دوز، دير زعما تجربه، واخا كاع ما تبغي مثلا دير انجينيور. المهم جرب، لا عجبك زعما تحدى راسك جرب، حيت ماشي شي حاجه اللي سهله. ابخي الباك تجيب ان ايكول دانجينيور، حيتاش زعما الخايبه هي لي بلاص يكونوا ناقصين صغار، بدي قلال ماشي صغار قلال. باغ اكزومبل مثلا العام فايت لو اش تي بي انا تهزيت، انا كنت في ليز داتون ديال لو اش تي بي. علاش؟ هزو 5 هزو 15 واحد من اصل 300 واحد دوزنا وحاطين 250 درهم وهادي ليمي هزات 26، لو اش تي بي هزات واقيلا 20. سميتو لين صابر رشيد هزات شي 30 ولا قل ولا 20 واقيلا. سميتو لي نيم ما هضرناش على لي نيم، دراسه ديال المعادن اللي ممكن تدفع ليها بالدوغ ولا بليسونس. ليسونس كيدوزو اوغال، وصحاب الدوغ كيدوزو سميتو كيدوزو ليكري، كيدوزو غير ليكري. المهم كاينه في الرباط لي كونديسيون راه خص تكون عندك دوغ افيك ديمونسيون. صراحه ما عرفتش لي كونديسيون ديالها بالضبط. المهم حتى هي راه المهم الخايبه في هاد العامين هي هزو جوج. العام فايت هزو جوج، ما عرفتش واش 300 واحد باش دوزنا ولا 200، المهم ولا غير نقولوا مثلا 100 واحد باش دوزنا، وفي الاخر هازين دو، هزو جوج فقط، جوج في الدو. صديق دير تحدي مع راسك، قرا، حاول تشوف لي كونكور. راه اصعب حاجه هي كما قلت لك، الا كنتي اس ام بي راه شويه المات كتجيك صعيبه، ولا كنتي اس ام ا وكتجيك زعما الفيزيك صعيبه، حيتاش فيزيك داكشي اللي قريتو بالضبط في البروغرام ديال الاس ام ا راه نفسه كيتحط في الكونكور. وراه كيتفرج فيها دابا واحد اس ام ا المدن واخيلا. المهم راه معايا في ليمي، غادي نطاقي حتى هو باش زعما لا بغيتو زعما كيفاش بريباري الى غير ذلك. انا عندي دي بي دي اف غادي نبارطاجيهم ان شاء الله على ود سميتو بريباراسيون. المهم كما قلت لك حاول ملي تسالي اسكات سوا ساليتيها في النورمال ولا ساليتيها في راتراباج، حاول تدرك، حاول تقرا في هذيك لا بيريود قبل لي كونكور، حاول تقرا فيها شي حاجه، حاول تخدم دي كونكور. بعض المرات لو اش تي بي العام فايت اللي قبل راه عاودت لهم نفس اللي عاودت لهم واقيلا نفس الكونكور ديال الماط، تعاود نفس الكونكور، واللي زعما اللي خدموا راه غير يجيبوا. هادي شنو اخر نهضروا على لي بروبليم اللي كيوقعوا فيهم شويه، هي ديال سكولاريتي ديال سكولاريتي. باغ اكزومبل مثلا في سكات ما كي زعما ما كيديروش سميتو، ما كيبيش يعطيوك اتيستاسيون. مثلا كيطلبوها لك مثلا في ليمي كطلب لك او تجيب لينا لاتيستاسيون ديال الغيوسي ديال زعما الدوك بانك راه جبتي الدوك. انت واخا تكون مثلا مفاليدي من العاديه راه ممكن ما يعطيوهاش لك، ولكن خصك تمشي تبرزطهم، خصك تمشي للشاف فيليا ولا تمشي للدوايه نقول له ودي راه باغي ندفع لواحد ليكول، انا راه باغي ندفع لواحد ليكول، خصني لاتيستاسيون ديال الدوك. خصو يعطيك اتيستاسيون زعما الا كنتي مفاليدي من العاديه ولا
مفاليدي من الراتراباج، راه عندك الحق تاخدها. سير عند الدويان ولا فيس دويان، وقف عليه قول لي راه انا ودي راه بغيتها غدا مثلا، هادي راه سميتي هادي، راه بغيتها. انا في السملاليه ما تعكسوش معايا. المهم مشيت وفاليديت من العاديه، مشيت عنده اودي راه باغي سميتو باغي اتيستاسيون، راه باغي ندفع لواحد ليكول، الا كان ممكن راه سميتو زعما الوقت ديال التسجيل راه قرب يسالي. قال لي اي غدا دوز ليها صافي. عطاني زعما اتيستاسيون مؤقته، ولكن زعما قضيه الغرض، زعما راه هي لاتيستاسيون هي لاتيستاسيون زعما في الاخر غادي تاخدها راه بحالها. وتا زعما تا غولفي نوت ديال الاسكات. وكان معايا واحد الدري رجع لي واحد الموديل للراتراباج، وخدا اتيستاسيون، وخدا غولفي نوت ديال الاسكات. مثلا انت مثلا مفاليدي سميتو مفاليدي الدوك ديالك، ومازال عندك مثلا دو موديل ما مفاليديهمش، مثلا جايب فيهم سبعة مثلا، ولكن مكومبونسي، راه عندك الحق تاخدها، وغيكتب لك وحده كومبونسي. هادشي اللي كان ودي الاخوان. نتمنى اننا زعما فدناكم شويه وقربناكم من لي كونكور. دابا نتسناو شويه ديال الاسئله. سولوا خاص لنا اسئله. يلا اسئله. يلا واش كاينين دي كيستيون؟ الناس ديال لو اس تي، الناس ديال لي فيستي، الناس ديال لافاك. واش كاين دي كيستيون؟ يلا نتسناو واحد شويه. واش كاين دي كيستيون؟ اي سؤال جاك على بالك ممكن تطرحو. يلا الاخوان قربنا نساليو. اي سؤال ما تطرقتش ليه ولا شي حاجه نسيتها، المهم ممكن تسولني عليها. اليزي.
واحد هنا نسيت السؤال ديالو، قال لك خويا واخا دوي لينا على بريباراسيون كيفاش كانت، شنو هما لي سيت. فوالا. المهم شوف، بالنسبه لي سيت اللي خدمت فيهم، بالنسبه اللي بغا يدير جيني الكتريك، واش هاد البرونش كاين في ليمي شحال ستيل. ديك المدارس ديال الدوغ ضروري تشدو على عامين. المهم نبداو من هنا، نبداو من المدارس ديال الدوغ. واش ضروري تشدهم، واش ضروري تشد الدوغ في عامين؟ لا بليبار ديال لي زيكول مثلا اللي هي ليمي، مثلا ليمي فين كاين انا، خصك ضروري تشد الدوغ ديالك في عامين، ولا لي سون في 3 زاني. كاينه لينسياس جو بونس ممكن مثلا تكون عندك زعما يكون عندك واحد الديكالاج. بالنسبه لي زينسا ولي فيستي واقيلا كومونتي امين غيتوني بور باسي. قالك بالنسبه مصطفى بن الضيف، قالك بالنسبه اللي بغا يدير جيني الكتريك، البرونش واش كاين هاد البرونش في ليمي؟ كاين هاد البرونش في ليمي، وانا نيت داير جيني الكتريك وقريت معاك في لافاك هاد فوالا مصطفى جديد. المهم ولد السمنه ديالي نيت كاين البرونش سير كما قلت لك. لي كونديسيون ديال باش تاكسي ليمي، خص يكون عندك تو لي سيمستر ديال، خص يكون عندك اولا دو ولا ليسونس فاليدي في عامين ولا 3 زاني، زائد بالنسبه للعام فايت زادوا هاد لا كونديسيون ديال تو لي سيمستر يكونوا فاليدي ب 12 الفوق، والتوتال فوالا التوتال يكون 12 ونص. خويا واخا دوينا على بريباراسيون لي سيت. بالنسبه للبريباراسيون كما قلت لك راه دويت لكم كيفاش زعما بريباريت. كنحاول انني نلصق راسي باسهل طريقه بلا ما نعصب راسي، بلا ما نمشي نقلب على البروغرام ديال البريبا، نقرا البروغرام ديال البريبا باش انني زعما نكون انني راه جبت كونكور، ولا نمشي نخدم بروغرام ديال اس ام ا كله. كنمشي للكونكور ديال المات كنشوف شنو هما زعما الحوايج اللي ما عارفهمش انا واللي مهمين، كنكتبهم في ورقه، كنمشي نقلب على في جوجل مثلا. جوجل مثلا باغ اكزومبل شنو تحت في ليمي العام فايت وما قريناش، مثلا الكونفيرجونس ديال لي سيري كومبلكس، تطابي غير السميه ديال سميتو شي حاجه ما عرفتيهاش، الكور ديال مثلا ديال لا كونفيرجونس ديال لي سيري كومبلكس، غتلقاه موجود. انا هذاك سميتو داك الكور قريتو ولقيتو تحت في ليمي. علاش؟ حيت لقيتو في واحد الكونكور، لقيتو في واحد الكونكور قديم. هادشي باش خدمت العام فايت خصوصا في المات. بالنسبه للفيزيك راه انت كاس ام بي ولا اس ام ار راه خصك تكون عارف داكشي اللي غيتحط، ماشي عارف 100%، ولكن لا بليبار ديال المهم خصوصا في بعد مثلا في لينسا كيتحط داكشي زعما مزيان، في ليمي تحطات الفيزيك مزيانه، كاع هادشي فين دو لينيم حتى هي فيزيك مزيانه، من غير لو اش تي بي الفيزيك ديالها شويه اللي كانت مريضه شويه، المهم كانت مخربقه شويه، واخا كاع تكون مثلا اس ام بي قدر ما تجاوبش عليها. المهم عطي واحد 5 دقائق واش كاين شي مداخلات، شي اسئله، استفسار، اي حاجه 5 دقائق، فوضنا 5 دقائق ولا نوقف اللايف. يلا الاخوان. واش كاينين دي كيسيون؟ علي شي اسئله على كونسيرنو
لو اس تي ولا لا فاك ولا لي فيستي. يلا الاخوان يلا. قاعد. فوالا. كنتمنى لكم ودي التوفيق. المهم هو فيسبوك بيناتنا، اي حاجه خصاتك تعرف الكونت ديالي صيفط ليا، ملي نكون مسالي راه غادي نجاوب. المهم غادي نحاول نبارطاجي داكشي فين كنت خدمت. واحد بي دي اف راه عندي خصني نبارطاجيه، كنت خدمت فيه دي كونكور قدام. كاين دي سيت مثلا كلوب ايتيديون واقيلا. المهم طابي غير في جوجل لي كونكور اونسيان ديال لي زيكول ديال الكروند زيكول ابخي دو راه غادي تلقاهم موجودين، وحاول تخدم راه ما كيكونش لا كوريكسيون. المهم حاول تضرب معاهم. المهم حاول تيفيتي شي حاجه سميتها ديموتيفا، سيتادير شي حاجه ما عرفتيهاش دوزها راه غادي تمرضك، خصوصا في هاد لي كونديسيون. المهم سول الناس كيفاش خدموا، كيفاش هادي. المهم تاخذ ماشي بالضبط خصك تمشي في نفس زعما نفس لا ميثود، ولكن ممكن يساعدوك كيفاش غادي تاميليوري النيفو ديالك. خصوصا ما عرفتش، خصوصا اس ام بي راه مشكله عندهم الماط. بالنسبه لي اس ام اللي ما كيخدمش الماط راه اللي ما كيخدمش فيزيك حتى هو راه مشكله عنده. الله يسر الجميع، شكرا.